بعد فراق ولقاء بين الأحبة، سوف نبتدي بكرنفال عراقي بصري خليجي، نشترك سوية ونبتدئ مع نجوم الحفل بهذا الأوبريت كلمات الشاعر حازم جابر وفنانين عراقيين. هنا البصرة، حياكم الله. تحيا عروبتنا وتظل عنوان، نحط الايد بالايد، هيبتنا شموخ الزيد، جمعتنا هلال العيد واحنا اخوان. احنا من نزرع حروفك يا عراق، تخضر بقيعانك ابيات الشعر، وانت يا اول شمس شعت بها، منين ما شمك اشم اطيب عطر، دجلتك مرت على العالم خضار، وفراتك حول الصحراء سحر، انت يا اول حضارات الوجود، وانت للتاريخ عنوان وذكر. يا عراق يا مصدر ضوى لعيوننا، احنا وين نبضك نبض يلقونا، يا حبيب ارواحنا وتظل حبيب، احنا وانت احباب ما يفرقونا، وانت وي دمنا نحسك بالوريد، وانت كل عمرك عشت بقلوبنا، يا ابونا ويا اخونا ويا العزيز، بكل العالم يشوفونا. عجلة تدور بسومر اخترعوها ابناء النهرين، أول عجلة تغير العالم قربت ناسك البعيدين، أول عجلة وانت تصور انصنعت بالإيد من الطين. هنا خطين أول كلمة وأول حرف احنا كتبناه، هنا أوتار القيثارة عزفت لحن وحبيناه، من شبعات من الزقورة من أوروك ومن قلقامش أعظم تاريخ رسمناه. عجائب دنيتك سبعة وحدائق بابل أجملهن، حدائق لكن أسطورة ويظن البعض أبرزهن، حدائق زينت بابل تاريخ بمجد حافل، سبحان الخلق هالكون بأجمل لون لونهن. هنا نبوخذ نصر بابل، هنا عشتار، هنا مجد الحضارة وهنا الأشعار، هنا الماضي، هنا الحاضر، هنا الآثار. أسد بابل هنا تشيد، هنا أول أثر معبد، هنا الأفكار. وصل نور الله إلى أبعد مكان، تمسك برب العرش هو الضمان، من تقول الله تشعر بالأمان. انعرف العراق مولد الأنبياء، للأرض والدين صار الانتماء، وللعظيم الله كل هذا الولاء.